البارح ما بنتش parce que صورت لكم la recette تاع le riz indien مع ال butter chicken، درتها la dernière fois وكراو عجبتني، قلت نعاودها ونصورها لكم. هاد la recette كنت شفتها في تيك توك. تحكموا un blanc de poulet، تقطعوه des grands morceaux، ماشي صغار، تخليو des morceaux هكا يكونوا شوية كبار. والبارح ما كفانيش الوقت باش نحطها لكم parce que كان راح الحال، وكي صورت خدالي بزاف الوقت، contrairement la dernière fois تبدا كملتها، mais كي صورت خدالي الوقت. En tous les cas، تحكموا yaourt nature، ديروا 3 مغارف كبار. انا جاتني قيس هاد ال pot yaourt complet تاع grec هدايا تاع Oikos. ديروا مغرفه ونص عصره قارص، تما قيس مغرفه ونص. La dernière fois كنت ما درتش القارص وما درتش yaourt nature، تشوفوا ما كانوش عندي، درت la recette كامل ب la crème fraîche. En tous les cas، هاد الخطرة تبعت exact la recette. هنا درت هاد les épices تاع masala spécial، les trucs indiens، الكوري قيس. شوفوا، انا كنت درت يعني ميزاني، هو يقول لك مغرفه صغيرة de chaque épice اللي حنقوله لكم. هنا ثاني درت مغرفه صغيرة سكنجبير. D'ailleurs je pense نكتبهم لكم parce que بزاف les épices فيها، عباكم les plats indiens فيهم بزاف les épices. نص مغرفه صغيرة تاع قرفه، الكركم، واش تاني درت؟ الملح. هذه هنا واش راني ندير، la marinade تاع le poulet. حطيت له le poulet كيما شفتو في récipient، حطيت له yaourt nature، راني نزيد في les épices. هنا درت له تاني فلفل عكري، الكمون. على بالكم les Indiens يطيبوا بزاف épicé، تما لازم نتبعو واش يقولوا. هنايا درت تاني فلفل الكحل، الفلفل الحار هذا، شو الفلفل العكري حار je crois normalement، الفلفل احمر حار. En tous les cas كان عندي درتو parce que لازم يجي حار. درت الثوم en poudre. هاد الخطرة ما كانش عندي كاع الثوم. هي normalement ديروا ثوم en poudre وتزيدوا زوج فصوص ولا ثلاثة فصوص ثوم. انا كان خلاص لي وما شفتش بلي كان خلاص لي، لازم نعاود نشري. En tous les cas، هنايا درت كلش واش لازم les épices، خلطتهم très très bien. بعد تفكرت بلي ما درتش الزيت، تزيدوا زوج مغارف زيت، وانتم على حساب la quantité ديالكم ال poulet ديروا. تسمى اذا كنتو deux personnes ديروا قسمه هادي ويقعد لكم شوية quand même زيادة قيس 3 personnes هادوما، واذا كنتو كتر à chaque fois زيدو زيدو، دوبليو les quantités. هنايا حكمت المقله ديالي، حطيت فيها شوية زبدة وحطيت هذاك ال poulet تاعي mariné بهذوك les épices يتقلى يطيب très très bien. En attendant حطيت le riz ديالي باسماتي هذاك يتغلى باش هكا نطيح سوا سوا كلش طايب في وقت واحد. هنايا عاود درت كامل les épices اللي درتهم في la marinade وجدتهم في une petite assiette هكا ولا un petit bol، حطيتهم كامل خلطتهم باش نحطهم تاني في la sauce اللي راح نديرها. هنايا تحكموا زوج حبات طوماطيش وحبه بصل كبيره. Bon، هنا هما كانوا صغار donc على درت زوج حبات بصل صغار، و تاني كل ما يكونوا كتر تزيدوا دوبليو البصل والطوماطيش et tout، راكو تعرفوا. هنايا درت قيس deux personnes، قلت لكم خرجت لي قيس 3 هكاك personnes. في la même مقلة اللي طيبت فيها ال poulet نعاود نحط فيها الزبدة بلا ما تغسلوها، تخلوها هكاك باش يزيد يطلق البنه. ترحيو هذاك البصل، انا ميكسيتو très très bien. انا شفتو هذيك الخطرة كنت وريت لكم بلي عندي غير هاد ال mixeur، ما عنديش hachoir، تسمى لازم لي hachoir ابي نميكسي ب le bras، mais ميكسي لي très très bien. زدت كي تقلى شوية البصل زدت له طوماطيش تاني رحيتها، وزدت له شوية ال tomate concentrée. انا نكونجليها دايرة quantité باش ما تفسدليش، à chaque fois نجبد un petit carré ونحطو في الماكلة تاعي. حطيت هذوك les épices تاني معاهم يتقلاو très très bien، يطلقوا البنه. بعدا كي يتقلاو تعاودوا تنحيو تحطوه هنايا، تميكسيو كلش باش تجي la texture ديالها كيما الصح هادو كيما نروحو ناكلو عند les restos indiens، باش la texture ديالها تجي حنينه. هنايا تزيدو شوية زبدة و la crème fraîche وتعاودوا ترجعوا هذاك le poulet ديالكم يزيد يتقلى شويه، يتكتكو هكا شوية و c'est bon، راهي واجدة الحالة. هنايا حطيت le riz ديالي يجي neutre، هذاك riz برياني، وتزيدوا له شوية من الفوق حشيش هكا décoration. وهنايا حطيت la sauce ديالي في الوسط في هاد le récipient، وجا بنه عظيمه، غير سيوه بزاف بزاف بنين، شغل صح كيما les restaurants. دوكا كملت تعشينا، غسلت الماعن. D'ailleurs مازالي مبلاصيه les AirPods. كنت انا كي نغسل الماعن ولا نبلاصيهم باش نشوف les stories ولا نسمع غنا ولا نشوف les TikTok en même temps نغسل ولا كاش live، شغل يونسني. دوكا جيت باش نغسل وجهي. Ça fait un bon moment انا نستعمل، plutôt نسيي فيه، استعملته grave عجبني، c'est pour ça دوك جيت حنبريزونتيه لكم. La marque ديالو اللي اسمها Celinex by Sweden، c'est une marque suédoise اللي مخدوم à base d'eau thermale. Les produits ديالهم كامل مخدومين à base d'eau thermale. C'est très rare وين نشوفوا. تشوفوا une marque ولا un gel nettoyant مخدوم ب l'eau thermale، على بالكم شحال مليح la peau. D'ailleurs عندهم même l'eau thermale اللي راح يدير حاله تانيت à petit prix، parce que على بالنا يا ربي عندنا في الجزائر deux trois marques تاع l'étranger اللي راهم d'ailleurs قلال بزاف، ماناش نلقاوهم. Donc هما عندهم هدايا pour les peaux sensibles. Comme انا عندي une peau sensible، خيرتو هدايا le bleu. Donc voilà كيفاش جاي. دوكا راح نغسل به وجهي، نشمخ شوية برك وجهي و نرغون هاكم. ما فيه ni parabène، ni silicone، ni parfum، ni les huiles. Vraiment ما فيهش كامل les produits اللي يضروا la peau ديالنا. La base تاع les produits تاعهم بزاف مليح la peau تاعنا، وراح يديروا لنا حتى réaction. وانا ça fait un bon moment نغسل فيه، نسيي فيه، قلت حتى يدا يعجبني باش نهضر لكم عليه. Vraiment خرج على la peau ديالي. عندهم normalement بزاف، كل واحد تشري على ال type de peau ديالها. انا راني نغسل pour peau sensible، donc نحك هكا bien ومن بعد نغسل وجهي. دوكا نشفو بال papier. اللي عندهم la peau vraiment très sensible، شغل ما لقاتش un gel nettoyant اللي يخرج عليها، دائما شغل ينوض لها الحب ولا تكون allergique، شغل تصرا لها réaction، هذا راهو ليك، parce que على بالي واش راني نهضر. مخدوم à base d'eau thermale، vraiment des ingrédients ملاح la peau، راح يزيدوا يسقموها لك، ما راحش يزيدوا يرجعوها لك plus sensible. Donc دوكا نخليكم فوتو عليه. Il est excellent هدايا. Normalement راهو disponible partout في les cosmétiques. راح يدير حاله parce que les produits ديالهم كامل à base de plantes، à base de trucs naturels اللي ما راحش يضرونا la peau ديالنا. شوفوا la peau تاعي كيفاش راهي glowy. شوفوا gel nettoyant برك، vraiment بزاف بزاف هايل. شوفوا، راح نبارطاجي معاكم واحد la recette اسهل منها ما كاش، ما طيبش même pas في ال four ولا طيب في ال micro-ondes. انا شوفوا، ça fait des années كنت نستعملها هاد la recette في دارنا. Récemment تفكرتها، كنت نطيبها هاد اليامات. اليوم قلت والله غير نبارطاجيها معاكم. يعني البارح درتها في الليل واليوم حنبارطاجي معاكم la story. واش تسحقوا كامل؟ La farine، انا وجدت زوج كيسان ليا وخليل. ديروا deux cuillères تاع la farine. انا كنت نديرهم en même temps باش حطيتهم تاني en même temps في ال micro-ondes يطيبوا، يا ربي 2 minutes، 3 minutes maximum يطيبوا. Ça dépend ال micro-ondes اذا يكون vraiment fort ولا لا لا. انا درتو 3 minutes باش طابولي. ديروا تاني زوج مغارف سكر. انا ما حبيتش ندير زوج parce que la dernière fois كنت درت زوج جاتني شوية بزاف حلوة مع الشوكولا اللي استعملتها، حلوة بزاف، donc نقص، درت مغرفه ونص. ودرت تاني la vanille. Mais العفسة تاني اللي كانت خاصتني، c'est que ما كانش عندي الكاكاو. هي يقولك تاني مغرفه كاكاو، donc اذا عندكم ديروا مغرفه كاكاو، sinon معليش، c'est pas grave. تخلطوا النواشف، الفرينة مع السكر و la vanille، ومن بعد تزيدوا مغرفه زيت. Donc راني ندير en même temps لزوج كيسان، على نطول باش نهضر. و تحكموا تاني الحليب، ديروا 4 cuillères de chaque تاني. اذا ديروا زوج كيسان، اربعة منا، اربعة منا، وتجي بزاف بزاف بنينه وطريه. واش نحكي لكم برك، خلوها تبرد ومن بعد باش تاكلوها كلوها، يعني tiède، ماشي vraiment vraiment باردة وماشي سخونة سخونه، parce que سخونة بزاف تحرقكم وفي لسانكم وما تجيش بنينه كي تكون بزاف سخونه. Donc de préférence خلوها تبرد وكلوها. هنا تاني خلطتهم وهاي ليك la texture كيفاش تخرج. هي لو كان تزيدوا الكاكاو تجي حاكمه روحها اكثر واكثر، واذا حبيتوها تزيد تنفخ اكثر ديروا شوية levure chimique. انا تاني ما كانش عندي la levure chimique، donc تطلع لكم غير شوية بلا la levure chimique. اذا ديروها تطلع اكثر واكثر، تدوبلا la quantité. هنايا كانت عندي هاد شوكولا برك، هي de préférence chocolat au lait ولا عفسه واحدة اخرى، mais même بهادي جات بزاف بنينه. Toblerone غنية التعريف، بزاف بنينه. Donc كانوا عندي هنايا 3 morceaux، قسمتهم وحطيتهم في ثلاثه، درت deux cuillères صغار في chaque كاس، واللي بقات درتها décoration من الفوق كي طابت. Donc شغل décoration منها تاني باش تزيد تجيب لينا اكثر واكثر. Sinon تقدروا ديروا غير pâte à tartiner نوتيلا ولا المرجان ولا n'importe، المهم شوكولا تكون بنينه وخلاص باش تجيكم صح بنينه. هنا سخنتها فوق اللازم، تحرقت لي شويه، mais bon، normal، كي خلطتها ما بانتش هذيك الحرقه. Donc en plus تاني زاد جاتني بنينه، فيها هاد الشوكولا هكا شغل des miettes تاع اللوز، تما زاد جات بنينه خير وخير. واش بك؟ او راقد ولا او ينوم؟ ما نصبروا، كنت تسمعوا فيه ماما. راني وليت، كان راقد بصح كان ينوم مسكين، كان ينازع. كان حاب يبكي en tous les cas. المهم هنا شوفوا كي خلطت الشوكولا معاها، la texture ديالها زادت ولات. دوكا حبيت نزيد ناكلها، تشهيتها، parce que درتها كيما قلت لكم امبارح في الليل. La texture ديالها تولي vraiment هكا lisse، تشهي. Donc هنايا مسحت les bordures باش ما تتغنجقش الحاله، وتحطوهم في ال micro-ondes. انا حطيتهم les deux en même temps باش يطيبوا في زوج في وقت واحد. درتهم واحد 3 minutes كيما قلت لكم. درتها مع الاول 2 minutes، شفتها مازالها شوية ما طابتش bien، زدت لها 1 minute واحدة اخرى. Donc voilà، هنايا كانوا طابوا. قلت لكم اذا تزيدوا la levure تزيد تتغونفلا la quantité خير وخير، mais même هكا بزاف بنينه. هنايا كانوا كملت طابو et tout، جبت الشوكولا اللي بقات درتها من الفوق. قلت لكم 5 5 وانتم وجدتوها، تاكلوا غاتو بنين يهبل هكا في نص الليل. تحبوا تاكلوا حاجة حلوة ولا شغل des ingrédients كامل عندنا في الدار، à part chocolat اذا ما كانتش هي الصح ولا pâte à tartiner. Donc هي اللي تزيد البنه، هي le point essentiel في la recette. Donc هنا كان وجدوا، كنت حابة نزيد نديكوريها هكا بكشافه، mais ما لقيتش، ما كانش عندي. كنت حابة ندير، كان صبت pistache، mais لقيتو كان فسد، لقيتو تسوس كامل، رميتو directement. Donc انا درت في un petit plateau، راهم واجدين، وديت الخليل ناكلوهم انا وياه كيف كيف. كانت واقع 2 تاع الصباح ولا، وجدتهم en 5 minutes même pas.